مفكر حالك رح تطلع من هون يا بطل؟ ليك أنا ما بشبه ضحاياك التانيين الضعاف. أنت لا تستعجل، لسه في عنا مشوار طويل كتير مع بعض. ما رح تموت لا تعطيني حقي. ولك عم تهدد وانت واقف بالسجن؟ بصحك تختبر صبري يا ولد. لك أنا الحق معي، لأنه إلي دين كبير معك. أنت اللي قتلت لي أبي يا واطي، وأنت اللي قتلت لي جدي كمان، لأنه أنت اللي قتلت لي ستي يا تحسين. أنا إلي معك 3 أرواح يا كورلو داغ. بدك تدفع لي الدين اللي عليك يا تحسين كورلو داغ. رح تدفع ثمن قتلك لعائلتي. عم يكذب، هذا واحد نصاب. رح تدفع الثمن. كل حكيه كذب، كل حكيه. بدك تدفع ثمن 3 أرواح يا كورلو داغ. انت لازم تدفع ثمن قتلك لعائلتي. رح تدفع الثمن يا كورلو داغ. الي معك 3 أرواح وما بسامحك. رح خليك تدفع الثمن غالي كثير. رح تدفع ثمن قتلك لأبي وجدي وستي. رح ورجيك كيف رح تدفعه يا.